عسلامة ومرحبا بكم كالعادة حبوباتي أخواتي. عدت من جديد قلت به هو اليوم الحقيقة أنا نفخت قبل بنهار باش نقول لكم النهار هذايا باش نغسل فيه شوية الغطاء متاعي ونعمل هكا شوية خبز عربي في الدار وسلطة خضر. هاني عطيت شنو اللي باش يصير من اللون. جست أنا توا قاعدة نوريكم ذوكم فرير شلتي المضيفين زعما. نفختهم من الليل الحقيقة أنا باش نكون صريحة وواضحة. تقولوا لي شبيكي فاطمة قاعدة تغسلي لتوهم فما عبيد تغسل في جوا في جويليا. أنا ديما خطايا نغسلوا هكا أول أوت ماشي ما نعرفش علاش كيكا جتني عادة كالعادة في شمعة البرطمانات قالتهم مش كيما الفيلات ولا ديار. قبل كنا دار عربي ما عرفتك اللي تنفخ في البانويت ومن بعدها ترات هكا بساقيك وكوتش وجو هذاك الكل تنحى في البرطمانات. لي عنا البانو كي من هكا ولا فما ناس الحقيقه ما يخصوش يهزوا معناها تغسل بالشيح الخطا. انا الحقيقه لا مازلت غادي معناها مازلت نغسل هكا مازلت ما وصلتش الغادي المرحله ذيك. حبيت غاديكا قلت لكم هاكا انا نفختهم هذيك التنفيخه الاولى معناها من الليل سقطرتهم وعاودت باش نعمل لهم جر اخر. هاكا البردوي هذاك انا وريته لكم معناها كيفاش هذاك اللي نحب انا هكاكا. هاكا الابيض هذاك راهو تيتال مش ما نعملش الحقيقه جفيل وخل وجو هذاك الكل نغسل بتيتال 5 لترات ماء نحط فيهم في الاصل وهو طابو في 5 لترات طابو ديتول في 5 لترات ماء. اما انا حطيت لهنا قلت لك على اقوى زعما يجيني اقوى حطيت 5 لترات ماء 2 طابوات ديتول مخضخضين وقسمتهم 5 لترات من الاول نفخت بهم في الليل وتوا عودت لهم هذيك الطاليه الثانيه زعما حسيتهم بالغبره راوين على خاطر عندي الاقتصاد ساعات هما نضاف راهو معناها شنو يفهموا مشوي فرارش معناها تغطوا بهم شويه وقت. قديش وقت كيك 5 شهور 6 شهور في العام. انا ديما كيك يقعدوا ساعات حطيش الجوا ساعات هما يقعدوا كيك ساعات حلو الكليماتيزور تبدا الدنيا بارده زيد. اما تاوليت برك الله سنه فماش كليماتيزور باهي. دونك هذه الطاليه الثانيه معناها هاني انا قاعده نعمل هكا. اما راهو انا ما وريتش انه طلعت هكا في البان وشديت منه ومن انتم ردوا بالكم وهكا عملت لهم هكا شويه بسقيه ومن بعد عاودت شللت عاودت عملت جر اخر. كل واحد يشتي البنات هذيك قاعده نحي انا ساعات تفش نتاع الاولاد ولا يفضهم مليحه ما ساعات هكا تعرضني حاجه هكا الحروف هكا ساعات تشدوا تحبوا هكا. عرفت قبل امي تقولي تشدي الحرف نتاع الفراشيه وتبدا تفركي فيه كأنك تغسلي في قطعه نتاع دبش هكا باهي. ما نعرفش نوريكم انه هي مش كان تنفيخ في الماء وخارج لا لازم تتفرك شوي. المهم توا هاكا انا نقصت لكم خاطر باش نوريكم التكنيك الكل ويحب لنا وقت. دونك هاكا لهنا راني باش نحط نعمل شلت بطبيعة كالعادة مرتي دونك 2 تنفيخات وطاليتين و2 تشليلات ومن بعدها نحط السبلين. هو السبلين راني انا ذي الصباح خليهم قاعدين نهار كامل في السبلين العشية نخرج من سقطرهم انتو غدوة نخرجوا وننشروا. والله ذي انا هكا نعمل بنات ما نعرفش انتو شنو تعملوا اما هكا نعمل ونعرف هذه غلطة راهو ما تعملوهاش كيف. اما انا نسيت نورمالمون نعبي الماء نصب السبلين وبعد نحط فيه الفرارش نسيت لا غالب دوك يعني صبيت هكاك وقعدت من بعد هكا نشلل فيهم بشويه بشويه ماشي. توا جيت كملنا ذاك كملنا جيت باش نوريكم كيفاش باش نعمل شويه خبز عربي في الكوشه. هو اسمه طابونه خبز طابونه في الكوشه. شنو شويه ابي ذيك راهو باكو فرينه ناقص حكايه 100 غرام 200 غرام ولا هكاكا وحطيت شويه فيه خبز وشويه ملح وشويه خميره وشويه ماء دافي وحطيت في العجينه هكاكا الحقيقه خاطرني تعبت شويه من الغسلين بتاع الفرارج. دونك قلت فارس هات التليفون تراه ركحوا لي هكا خلينا نعمل للي يشتي حويجه هكايا في الدار.
راهو يجي بنين ماشي، معناها يجي بنين خاصة في الدار. هذاك شوية السكر مع الخمير والماء ملذلذ. الحقيقة توا الكيلو والله ما نجم نحصره، معناها باش نقول لكم قداش الكيلو بالضبط، اما هاكم على انك ميزانك انتم هاكم تشوفوا كيفاش قاعدة نحط. فما ناس تحط شوية كركم، اما انا الحقيقة يبدلوا القوم تاعو ما نحبش. في رمضان يمكن ياكل الخبز نتاع رمضان نقولوا احنا المبسس نعملوا فيه شويه كركم، اما ذا خليته انا سامبل، جست حطيت شويه فاح وهذاك من غاديكا شويه زيت. تو كي باش تعمل العجينه تكمل باش نحط شويه الزيت ونخليهم تخمر. انا توا باش نكون واضحه راهي هي نص ساعه تقعد تخمر الاولانيه، معناه العجنه الاولى الخميره الاولى هي نص ساعه، ومن بعدها تو تشوفوا كيفاش باش نجبدها نخرج منها الهواء ونعاود نكعبرها ونحطها زعما خبيزات نعاود نخليها نص ساعة أخرى. في المجمل ساعة ونص. الدنيا توا نحنا الصيف معناها. خميرة راني أنا ديما نعمل هكاكا في زوز باكوات، ما نعرفش هي هذيك على خاطرها حكاية كيلو كيكا كيلو ناقص شوي. وفارينة أكا هاو ماهوش مخلط بالسميد، وفارينة باش نكون صريحة راهو الفارينة ديكا متاع فرينة بيتزا، نقولوا فرينة سبيسيال وكاهو، ما نعرفش كان نتوما تحبوا تاخذوا، اما اللي اكيد فرينة الجاتو ما تجيش فشنو فما اخر. دونك فما فرينة خبز زعما ما فماش. يظهرلي هذه الفرينة متاع البيتزا هي تجي خفيفة وبنين، انتوما جربوا. باهي حبيت نوري هكاكا كيفاش جات هكا كلي نزلت قاسية شوي، ماني خفت من الماء انا باش ما نقعدش نزيد. دونك زدت كان كايته هذيك قولي انت نص كاس اقل والله حتى من نص كفنيجل متاع تاي ماء زدته وعملت لها هكا دوره، ومن بعدها حطيت شويه الزيت وخليتها شويه زيت. راهو انا نقول شويه معناها حكايه 3-4 مغارف تاع ماكله. حبيت نسرع في الماكينه في العجانه هكاكا، وتوا هذاك الزيت هاكا باش تتلم. أطاو تشوفوها كيفاه. اللي ما عندهاش عجينه تخدم بيديها البنات ما فما حتى مشكل، معني هي جست انا برك توا على خاطرني كما قلت كنت نعمل في الفراش معناها لهنا جيت قلت هي خليها تعاوني لهنا، حقيقه تعاون هي. صحيت انا حطيتها كيكه وخليتها كما قلت لكم نصيف ساعه، هذا ما كان كما قال. وتوا حطيت زوز طبقه. هو انا حبيت خاطر نوريكم انتوما ما مش نخدم في الكوجينه، اما انا توا جبت لهنا حبيت نوريكم في اللطبخ هذاك طبق حطيت فيه شويه فارينه باش نحاول نخرج منها الهواء نعجنها شوي. هي تبارك الله الفارينه معناها باهيه، الكاليتي نتاعها باهي ماشي. وحطيت طبق اخر باش نحط فيه الكعيبرات، وحطيت زوز طبقه نتاع الكوشه نتاع الفور معناها باش تكونوا هكا. هو راهو باهين، راهو كان نتوما مش عيله كبيره باهيه تجيكم. وهذوكم انا نعمل فيهم هكا على خاطرني مساس نقرص فيهم، نعرف الكيلو نتاع الخبزه. انتوما تحبوا تكيلوا تنجموا عندكم هكا الميزان. انت فكر انا قبل على بديت ما نتعلم الخبزه فيها نعمل فيها انا زعما خاطر يدي صغيره، نعمل في خبزه فيها 150 180 الوزنه معناه. تحبوا تنقصوا تحبوا تزيدوا انتم عينكم ميزانكم، اما كالدويره هذيك راهي هكاكا في 150 توزن الواحده، تجيش سمينه وما تجيش صغيره برشا. وهاني قاعده كي زعما نزرب، قال لي انا كيف نجي نزرب راني قلتمي نوحل معناه نولي نبلبس. دونك هاني زعما نزرب مش زربين برشا. هذيك الفرينه ديما تخدموا بها علاش خاطر ساعات تلصق العجينه. نكون واضحه راهو هذايا الخبز العادي البسيط نتاع اي انسان ناصب قالت شيخ في داره منظم يعرف الحاجه الاساسيه، ما عملناش الحاجات هكا المتطوره تاع ده الخبز العادي حبيبتي. هاكا سهله بتاعها ما ترصوش برشا راهو جيست هكا، ولا ما حتى هكا باينه ولا مش ضعيفه برشا. والله شنو نقولكم، هو الطبق واحد جاتني فيه 4 خبيزات والاخر يدخل 5 خبيزات باش يكون هكا معناها الكيلة قداش جات. نتوما تحبوا تنقصوا تحبوا تزيدوا
لكم الاختيار. وباش نفلت باش ما نفهمش نفلت باش ما ننساش، انا ريت فطرتهم هكاكا وحبيت نوريكم من بعد تشوف كيفاش رشيت شويه فاح، اما انا في الاساس خليتهم يعاودوا يرتاحوا، ومن بعد حطيت شويه حليب وفص اصفر اعظم. خلينا نكملكم. كيف نجي نحط باش نطيب نعمل ندهن هكا بك شويه العظيمه والحليبه، ومن بعد نرش شويه فاح ونحط في الفرن. هذا ما وريتوش. وتوا السلايطه، توا الناس كلها راهي تعرف راهم سلايطه، مين كيكه قلت على الفاس خلينا نوريها حتى اللي ما عرفش، ولا مش حتى للعرب الناس اخرى اي حد. هذه سلطه بتاعي انا، راهي هي بتاعي يعني، هي تنجم تكون سلايطه تاع تشوفوش فيها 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 خيار، فيها فلفل، فيها بصيله، فيها طماطمه، فيها شو اسمها الاخرى ديك نسيتها انا، نسيتها تصور نسيت ليتود هالي. وشنو اخر حطيت انا نسيت، حطيت نعناع، حطيت تعرفوا شنو نسيت انا، حطيت نحط مايس وزيتون، زيتون مقصوص. هما راهم ينجم يكون تو يقولوا لي فاطمه راهي ما تجيش هذيا ما تجيش، اما انا راني نحط تجي. والفلفل راهو ديما كيما قلت نحط قراين احمر وقراين اخضر. البصله هذيك في السلطه ديما الاحمر، والمع النعناع هو يقولوا لي ما تجيش اما نحطه. تنقول لكم علاش عملت هكا، تجي تبذر وتجي بنينه. واللي عنده عيله وصغيرات راهم تقعد ساعه. انا ديك تشوفوها برشا، ما انا قسمتها في حكايكات وقت باش نحط ناكل نفوح شويه، اللي باش نفوح تشد 3-4 ايام. سليطه مقصوصه باهي. لفاح عملته انا بسيط عادي، زيت زيتونه، فلفل اكحل، شويه ملح وشويه قرص فقط كالعاده. هذيك معدنوس نسيت ريتو كيف توا حطيت معدنوس. هذيك راهو نعناع شايح. وهك حبيت نوريكم هنا، ما حبيتش نصبها خاطر مشيت جبت صحفه من بعد اخرى كبيره حصيله ما نحكي لكمش، وصبيت فيها وخلطت ومن بعد فوحت شويه وكاو. هذا الخبز جابوا فارس حطوا طيبت خليت في الكوجينه بعد جبته لاني للطاوله هذه. هذيك الخبيزه وهذيك السليطه، وكالعاده نودكم وما نشهيكم ان شاء الله تعجبكم. هذاك سكالوب ما قلتش عليه، لا كالعاده البنات ديما يتقص عليا ومن بعد يقول لي لا فرساني خلينا نكملوا. شنو نقول لكم، نودكم وما نشهيكم ان شاء الله تعجبكم، ان شاء الله في فيديو اخر، وباي باي.